ادعي له يطيب بجاه الحسين. بويا يا صاحبي ها دكتور ابوي شلونه، بس قول قلالي ابوكم وضعه مو زين. حبيبي وتأذيت، ما تصوي يا حبيبي وتأذيت، آخ ليش؟ إيه فارقنا السنة خدام كثرة، وين الزين واليوف بالعشرة، كانوا بالمواكب من يخدمون، يتلقون زوار ابو العترة، فرقاهم يأذي ويعمل عيون او اعزاز ودهر عن عيني يا ابويا الشمل طش وبعد ما يلتم، انا طش وبعد وبعد ايام ايام ما يلتم شمل ومهل شلون امر، اهل شلون اميل منهم شملهم معزتهم بقلبي ذيك انشد على من ضيعون ابويا. انا ايام ايام والعاي بنيت ويا اخوتي من زغر، والعاي والعاي ايام والعاماي مشوا اركض وراهم رحت، والعام ايام بويا والعام اياي فرهدهم زمان من الدي، والعايا عمان وتيهل الحرثة علي انا ما ما يا ما ما نا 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 والله أنا وياها يهم قلبه ودمع حزني يا ابويا ويا مو كل يوم اليمر جايب يا ابويا. آخ ويا اشحلاها كانت العشرة، انا يا انا يا ما نشحى يا ما اشحلاها كانت العشرة ويوم شو اسوي للزمان القطع بيها، لا اسولف لك كذلك بالكلام الخادمك. قالوا لي تمرض كذا مرض، أنا آسف والله، هو محترم بين ناسه وأحبابه وخادم الحسين، أولاده أكيد أولاد العموم والأخوة أخوته بعدها ربعة. طلب بالطرخ، أنا قاري خل أقرأ. آخ دكتور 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 بشر والدي زين، صمام عده بالشرايين. قلالي انا خادم اخ دكتور بشر والدي زين، قل لي صمام عده بالشرايين يا ابويا. اخ ابونا خير ويستر على الناس، على الناس، هذا بمحنة وفتشة العين يا ابويا. من شال ما خلالك الحيل وانا على فقد الحال مو زين يا ابويا. بعد اخ هذا شيخنا معدل وهيبه، خير وابد ما بيه عيبه. اخ شال الخيمه مال بيوتنا بعيد بعيد، شال حزام ضار منين نجيبه يا ابويا يا ابويا. اخ ما ينحمل يا خلق فرقا، وفرقت على اولاده مصيبه. بعد اخ يا دكتور شوف الوالد شبيه، قال لابوك محيل ما بيه. اخ ابونا معدل ويقضي الكلافات، الكلافات، ابونا بمحنه واعتب عليه. حالاته من يسولف كله محبوب وحلو، كله حلو حلو محاجي يا ابوي يا ابوي. البنات اخ البنات يريدني الوالد يجيهن، اخ ويرتاحن اذا ينشد عليهن يا ابويا. يتمنى يجي ويمر على البيت وما يرجع ولا طايح بدين. اخ خطيه الهين، خطيه الهين، عوان تدروني كسرا الخاطر من حكيهن. انا بالطور انا قاري يقول شال الابو، انا شال الابو والرم دليلي، انا يا شال الابو والرم دليلي وخلى لبد ما نام ليلي. لا لا بايد ابايد والله بايد ابايد ابا ما نام ليلي. عاف البيت اظلم شال بعيد، ولما انشال اخذ ويا حيلي. اخ انا ما اريد انك عين هواي تبكين، هاي عين عزيني ينسيلي. بعد الاخو ما يتعوض، اخوي حزام ظهر غرب وشال. الظهر. غرب وشال او خلى دمع عين عليها مال. ابويا يا ابويا، اي والله ايش عجب من شال وانا اشتاق لهواي، وقبل لا يروح ما مر علي لا قال. انا يا عفاني ومشى وانا انتش عليه، افراقه مو شين والله شتال. يقول ما مزعل واحد بحياته من اولاده ولا من اخوته. اي والله اخ راح المام زعلني بحياته. يا بحياته وراح المدلل كل بناته، راح الجان يتفقدني كل يوم، كل يوم، وراح الجان يدعي له بصلاته. يوميا صبحنا وماشي من يقعد قباله، حالاته مكسور ظهر ابويا نعليك، مكسور ظهر ابويا نعليك، اقعد ليلة حلوة معاشيك. يا حزام ظهر وعون وياي، يا اللي رحت مني بيش اجازيك، ارجع لابويا مو وقت نوم، مو وقت نوم، مشتاق والله انا المحاكيك، احنا وياك، احنا وياك يا ابويا اتفقنا ما صار، ولا فد يوم تمشي بعيد عنا، بس هسه انتهى البياناتنا وراح، ومشت ذيك ومشيت وراحت وياك المحنة. اسمع اسمع، اخ احاكي بصورتك يا مايل بعيني، يا مايل بعيني، اقعد يا عزيز الروح حاكيني. اي ما مليت، اسمع اسمع، رايح وين مو وقتك مخليني. يقول خادم بالمواكب قاضي عمرياك، عمرياك حسين انت ترى الوادم تقدرياك، ما مليت بعد من خدمة حسين، وكل هذا العمر مكسور ظهرك. انا خال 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 هو بعد، خلنا نذكر خال وللبعد كذلك وعم كذلك. اخ الله يا انا شايل خوش زلمه من خوالي، من خوالي يفقدني ويجي ويقعد قبالي، ويرتاح القلب لو قال لي خالي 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 يا فقدك ابد ما كان على بالي. انا اي والله بالله بعد عمل الاولاد. ايه خبيل كنت صاحبهم وعمهم، وعمهم تعالوا لهم خطيه شيل هموم، هم بعاستك خفف حملهم، ما لهم سند لا تشفع عنهم. اي والله تقول يا صاحبي ونست ضحكنا، يا صاحبي يا صاحبي ونست ضحكنا، ويا زين يا الكلك محلنا يا صاحبي. شايل وفاء وش قد تحبنا، من شوفتك لا ما شبعنا. قلت لهم بيت الدعاء، قلت لهم جدل الأولاد، قلت لهم أبونا وهذا جدنا، جدنا ما يمشي ويخلينا وحدنا. صار آخ شالوا فرقته خلتنا ما نشوف بالعباس حين فراقدنا. آخ يقول أنا هنيالك متيت خادم للحسين، للحسين يا ابو وجه الحلو يا سبع يا زين. آخ انت خوش صاحب بيك زينات مثلك قل انا القى بعد وين.